أمطري غيثا مغيثا نافعا سح خيرا جاء من رب السماء. أمطري سقيان ماء دائم جللينا واغسلي عنا العنا. أمطري حبا وطهرا يا سماء واملئ الأرجاء سحرا ونقا. السلام عليكم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. مرحبا بكم جميعا. إذا كان الإسلام هو الاستسلام لله، فماذا تعني عبودية الاستسلام؟ الإسلام كما قلنا في الحلقة السابقة يعني الاستسلام لله سبحانه، فماذا تعني كلمة عبودية الاستسلام؟ عبودية الاستسلام تعني أن يسلم العبد نفسه لله فيخضع له وينقاد له بالطاعة. قال الله تعالى: ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى. تسلم وجهك لله يعني تنقاد له، فهو الذي رزقك سبحانه وتفضل عليك، رزقك وأنت في بطن أمك بلا حول ولا قوة، رزقك بما تحتاج إليه، بما ينمي أنسجتك بلا نقص ولا زيادة. يرزق سبحانه النبات مع أن النبات في مكانه لا يتحرك منه، ومع ذلك الله يرزقه. يرزق سبحانه الدواب والطير. يدبر أمر هذا العالم، يدبر أمرك، يدبر أمر كل شيء، وله ملك كل شيء. فعليك أن تستسلم لله سبحانه، أن تسلم له وجهك، تخضع له، تنقاد له حيث أمرك. فالعالم كله مسخر لله سبحانه، العالم كله خاضع لله، العالم كله مسلم لله، منقاد لله. قال ربنا سبحانه: وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها. فالعالم كله، من في السماوات ومن في الأرض، خاضع لله، مسلم لله. لكن أنت أيها الإنسان مكلف، مختبر، ممتحن في هذه الدنيا. جئت إلى هذا العالم حتى تختبر، هل تخضع لله وتنقاد لله وتسلم لله كما أسلم له كل شيء، أم لا قدر الله تقوم بالتكبر والعناد؟ فأسلم لله كما أسلم له كل شيء، اخضع لله سبحانه خضوعا تاما. كل ما يأمرك به تنفذه. أمرك بالصلاة تصلي، أمرك ببر والديك تبرهما، أمرك بفعل الخير تفعله، وأن تنتهي عن كل ما نهاك عنه. نهاك عن الغش تنتهي، نهاك عن الكذب تنتهي، نهاك عن الكلام الفاحش تنتهي. بهذا تكون مسلما لله ككل من في السماوات والأرض. لكن لو أنت أسلمت لله عز وجل وخضعت لأمره، تكون أفضل من الكائنات التي حولك، لأن هذه الكائنات أسلمت لله بلا إرادة منها، بينما أنت أسلمت لله بإرادتك. فهذا العالم من حولك، الجبال والنجوم والأفلاك والأرض والسماء، الكل يسير وفق تدبير الله سبحانه، الكل مستسلم منقاد لله عز وجل. والقوانين التي يسير الله عز وجل بها هذا العالم هي الأخرى منقادة وفق تدبير الله سبحانه، وفق تقدير الله عز وجل. قال ربنا سبحانه: الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. فكل شيء مقدر وفق ما أراد الله عز وجل، كل شيء منقاد لذي الجبروت والملكوت سبحانه. فكن أنت أيضا منقادا لله، لا تجعل الجبال والأحجار أفضل منك عند الله. لو أنت استسلمت لله عز وجل كنت أفضل ما في خلقه، لأنك استسلمت بإرادتك. لكن لو لم تستسلم لله عز وجل سوف تكون هذه الجبال والأحجار والحشرات والدواب أفضل منك عند الله، لأنها منقادة مستسلمة له سبحانه. لا تكن أنت الكائن الوحيد الجاحد المتمرد في كون كله خاضع لله عز وجل. والآن أحبائي أنا أسألكم: هل فكرتم يوما بعد أن قمتم بأكل الفاكهة اللذيذة
هل فكرتم في البذرة التي تكون داخل هذه الفاكهة؟ هذه البذرة التي بلا طعم أو ربما طعمها مر، بذرة جافة صلبة نزهدها لا نحبها، ليس لها رائحة. هذه البذرة التي نلقيها دائما بعد أن نأكل الفاكهة، هل فكرتم في هذه البذرة؟ هذه البذرة لو اعترضت وقالت لماذا يكون طعمي مرا؟ لماذا الناس يزهدونني؟ لماذا لا يكون طعمي حلوا كطعم الثمرة؟ هل تعلمون لو أن هذه البذرة كانت بنفس طعم الثمرة وأكلها الناس، هل تعلمون ماذا سيحصل؟ سوف يختفي النبات ثم الحيوان والإنسان، لأن هذه البذرة بداخلها كتالوج ضخم جدا، شفرة وراثية. هذه الشفرة الوراثية المحشورة في هذه البذرة تجعلها لو وضعت في الأرض سوف تتحول إلى شجرة ضخمة تأتي بثمار جديدة وهكذا. فلو تحولت هذه البذرة إلى طعم الثمرة وأكلها الناس سوف تختفي البذور، وبالتالي لن يحصل تجدد لهذا النبات، لن يتجدد هذا النبات، وبالتالي سيختفي، وسوف تختفي الحيوانات التي تقوم بالتغذية عليه، وبالتالي يختفي الإنسان أيضا. فالله سبحانه لأنه عليم ولأنه حكيم جعل هذه البذرة بلا طعم أو ربما طعمها مر حتى ألقيها بعيدا، لتأتي بعد سنوات بثمار أخرى جديدة تسقط على الأرض فتأتي بشجرة يتغذى عليها الحيوان والإنسان. ربما بعضكم لم يفهم معنى كلمة كتالوج أو شفرة وراثية. ما معنى هذه الكلمة؟ الشفرة الوراثية هي شريط كبير جدا من المعلومات، معلومات لو وضعناها بجوار بعضها البعض سوف تصل إلى مئات الملايين من الحروف. كل هذه المعلومات الضخمة محشورة في كل خلية من خلايا البذرة، معلومات أودعها الله عز وجل في هذه البذرة، حتى ما أن نقوم بإلقائها على الأرض تتحول بعد زمن إلى شجرة كبيرة بها ثمار نأكلها. هل علمتم الآن لماذا لا تعترض البذرة على طعمها وليس لها أصلا أن تعترض؟ فكل هذا العالم مسخر لله، مستسلم لله، منقاد له سبحانه، يدبره الله سبحانه كيف شاء بحكمته، وإلا لفسد هذا العالم. وأنت أيضا عليك أن تستسلم لله، وإلا لفسدت. إذن خلاصة هذه الحلقة أن نعرف معنى عبودية الاستسلام لله تعالى، أن يسلم العبد نفسه لله فيخضع له وينقاد له، وألا يكون الكائن الوحيد الجاحد المتمرد في كون خاضع لله سبحانه منقاد لأمره. جزاكم الله خيرا أحبائي على الاستماع، ونلتقي إن شاء الله في حلقة جديدة مع الإيمان سؤال وجواب، والسلام عليكم. ارسم البسمات فوق شفاهنا، حرك الأشواق كي يحلو اللقاء، ركضنا يحلو كذاك نشيدنا، وجمال الماء يستجدي الوفاء، وجمال الماء يستجدي الوفاء.